جوهرة FM، تحلى الايام وتحلى الايام. يحكيوا على راديو اسمها جوهرة FM، وهي اسم على مسمى ديامونتا ياقوتا وفيرها حلاوة كي البقلاوة. الحمل. يا سيدي قال لك إذا حبك الهلال بكماله ما عليك في النجوم إذا ماله. يحب يقول طلعت الشمس تغنيك على زحل، اسم الله عليك، إن شاء الله بختك عالي ونجمك ساطع وضاوي، الناس الكل تحبك واللي بيه القلب والفايدة مغروم بيك غرام يهبل. الثور. اتعلم استحذق في الدنيا هذية وتعلم أوزن كلامك، كان الكلام الفذع يكون السكات ذهب. الجوزاء. الله يهديك يا جوزاء، كي تبدا مش عاطي راسك للحكمة والمنفعه والمصلحة يبداو يعاودولك ويقولولك ويزيدوك ويخرفولك، وانت لو ظن صاغيه ولو ظن واعية. السرطان. يعجبكشي المثل اللي يقول لك اسال على دينك حتى يقولوا مهبول، وانت ما تحب تعمل كان اللي في راسك وكان اللي يخطر على بالك. في الزمان والدنيا هذيا الراي وحده ما يعمل شيء، حمل الجماعة ريش وديما الشورى باهيه. الاسد. قال لك ما ينساب المال الا الغرض ولا المرض، وش تعمل بيهم الفلوس المكنوزة والمركونة؟ الواحد ماله مجعول في الدنيا هذه باش يصرفه وباش يتمتع بيه. نفهمك كي تقول لي نحب نستحفظ الوقت الشدة، أما ما توليش زادة مشحاح ويقيدوك على بخلاء الجاحظ. العذراء. الشجرة ما يحرقها إلا عرف منها، معناها ساعات الواحد لذية تجيه من أقرب الناس ليه، مالا رد بالك من اللي دايرين بيك وخلي عينك ديما على كتافك. الميزان. خلي قسمك على ربي، المولى يدبرها ويسلكها اللي ما ينام الليل. بيت في شان تصبح في شان وهو عظيم الشان. ساعة البخت قدامك وبين يديك، ما تخممش وتغزر ياسر وراك، ما تعرفش وقتاش يدق البخت ويقول لك يا مولا السعد وينك راني جيت. العقرب. ما تحكمش على الناس وما تهبطش الاحكام المسبقة، قال لك اللي ما يدري ما يقول سبور. اصبر وربص حتى لين تفهم راسك من ساقيك، ولا محسوب تفهم كوعك من بوعك كما يقولوها، ومن بعد خذ الراي المناسب في الزمان والمكان المناسب. القوس. صحة العناد والقرن والبهت اللي ولت فيك شي عجب ويحير، ما تعمل كان اللي تحب عليه، وإذا حكيت الساق في الساق يميمتي شكون يوصل لك. الجدي. قل لي إذا كان ما تنجمش تعاون الناس علاش توعدهم وما توفيش؟ هكا توا عجب. الله يهديك، أنا نعرفك وفي وصادق وعمرك ما خذلت اللي دايرين بيك، المحبة عندك والناس اللي دايرين بيك يودوك. المرة هذية وعدت وما وفيتش، مالا رد بالك تعاود نفس الغلطة، على خاطر كلمة اللي تقولها تتبنى عليها حلال. الدلو. الناس الكل تحبك والناس الكل تغزر لك بعين الرفعة، على خاطرك تحفون وبحبوح وشهلول و sympathique وقلبك كبير. عايش شنو تحب نزيدك على الصباح سي جاديان؟ إذا اللي فيك غلط في روحك شوية. الحوت. قطرة الدم خير من ألف صاحب. هي مالا الواحد عنده حباب واصحاب وناس في الدنيا دايرة بيه، اما العائلة ما يعوضها حد. وقال لك لما تحس الحلوق تحس العروق يعيشك. هيا هذايا بختكم لليوم على جوهرة FM، كيما قال الفيل رخص الحرير حتى ضحكت به التناجر.